طيب، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم يا شباب. في الفيديو ده حنبدأ سلسلة شرح ال HTML أو لغة ال HTML. ما تنسوا تدعمونا بلايك أو كومنت أو تشتركوا في القناة عشان يصلكم كل جديد. أولا خلونا نشوف ليه أنت محتاج تتعلم لغة ال HTML، وهي اختصار ل Hyper Markup Text Language. بتعتبر واحدة من الأدوات الأساسية لبناء مواقع الإنترنت. باستخدامها ممكن نضيف أو نغير أو نحذف في مكونات صفحات المواقع. ولو أنت مطور ويب أو سوفت وير انجينير، يجب عليك أنك تكون ملم بأساسيات ال HTML. طيب، تصميم وبناء مواقع الإنترنت أشبه ببناء المنزل. زي ما أنت في بناء المنزل بتحتاج تحفر وتصب أعمدة وتبني حائط، برضو في تصميم صفحات الإنترنت بتستخدم ال HTML عشان تضيف تكست أو فورمات أو صورة أو فيديو وغيرها من العناصر اللي ممكن تكون موجودة في مواقع الإنترنت بصفة عامة. بعد ذاك بيجي دور ال CSS، وهي اختصار ل Cascading Style Sheet. وزي ما في المنزل بنحتاج تصميم داخلي وديكور وطلاء وألوان وزينة، في صفحات الإنترنت ال CSS أو اللغة بتاعت ال CSS هي المسؤولة من الحتة دي في تخطيط الصفحة، إضافة الألوان وتنسيق النصوص والصور والفيديوهات بالطريقة المناسبة والمطلوبة. بعدها بيجي دور لغة اسمها جافا سكريبت، وهي بتمكننا من إضافة الحركة أو الفعالية للموقع. وده بيتمثل في مثلا تحميل الملفات بمجرد النقر على زر معين، أو إرسال إيميل بالنقر على إرسال، أو إضافة تعليق أو لايك، أو إتمام أي إجراء معين من خلال صفحات الويب. ولو ضربنا مثل بالمندل بنلقى ده موجود في إضاءة المصابيح في المنزل، بالضغط على مفتاح المصباح نفسه، أو تشغيل المروحة أو المكيف، أو حتى توليع الغاز للطهي، أو فتح الحنفية للحصول على الماء وغيرها من الممارسات الممكن تكون مشابهة. وده ما حصر على الجافا سكريبت بس، في لغات برمجة أخرى كثيرة بتأدي نفس الغرض، مثل ال PHP والماي سيكوال والسي بلس بلس والسي شارب ولغات تانية كثيرة. معرفتك بالثلاثة مستويات دي بتخليك قادر تنشئ موقع إلكتروني متكامل. ويفضل إنك تبدأ بتعلم ال HTML أولا لأنها الأساس، وبعد ذاك ممكن تنتقل لل CSS، وبعدها الجافا سكريبت أو أي لغة تانية أنت حابب تتعلمها. طيب، أنا بحتاج لشنو عشان أتعلم ال HTML أو لغة ال HTML؟ يا تتول مثلا أنا بحتاج ليها عشان أقدر أمارس تطبيق اللي تعلمته من ال HTML بشكل فعلي. وده حنشوفه حنطبقه الليلة وحنشوفه في الفيديو ده. أكيد أول أنت محتاج لجهاز بي سي أو لابتوب، وده أساسي عشان تطبق فيه الحاجات دي كلها. بعدها أنت محتاج لمتصفح إنترنت أو ويب براوزر، ممكن كروم أو فايرفوكس، لكن ما أنصح بإنترنت إكسبلورر. وبرضو بتحتاج لمحرر أكواد أو تكست إديتر. في محررات أكواد كتيرة، بس أشهرها اللي هو ال VS Code أو ال Visual Studio Code، وده المفضل عندي، وسبلايم تكست برضو، والنوت باد. طيب، بعدها حنمشي للمتصفح بتاعنا كروم، ومن محرك البحث جوجل حنقوم نفتش لcode.visualstudio.com.
عشان ياخدنا للصفحة بتاعت تحميل ال VS Code. بعدها بنختار الصيغة المناسبة لل VS Code تبعنا. في ناس عندها الماك، وفي ناس عندها اللينكس. أنا هختار الويندوز، والبارتيشن طبعا 64. نخلي بالنا للحتة دي. كده بدأ التحميل، لكن في الوقت الراهن أنا ما هحمله لأنه عندي له مسطب جاهز. أما أنت هتحمله وتقوم بعدها تفتح الملف عادي، وبنكس نكس لحد ما يتم التسطيب بتاعه. شايفين هنا أنا عندي له مسطب جاهز. لو حاولت أسطب المرة تانية ما حيتسطب معي. طيب كده خشينا عليهم. الخطوة الجاية هنعمل نيو فولدر ونسميه أي اسم، وده الفولدر اللي هيكون فيه كل الأكواد اللي نحن هنكتبها. ولو في صور عايزين برضو ندرجها، برضو بتكون محفوظة في الفولدر ده. طيب سميناه ب My Tutorials أو My HTML Tutorials. بعد ده بنقوم نعمل له دراج عادي في داخل ال VS Code. هنا بطالبني بأنه do you trust this folder، بقول له yes I trust this folder. شايفين ظهر معي في السايد بار بتاع ال VS Code هنا. طيب من هنا بنقوم ننشئ ملف تاني داخل الفولدر ده اللي هو فايل بنسميه index.html. ودايما الفايل اللي بننشئ فيه أكواد ال HTML بيكون نهايته .html اللاحقة بتاعته. كده أصبح عندنا فايل جاهز لأنه نبدأ نكتب فيه الأكواد. لكن حنمشي تاني نعمل تسطيب لللايف سيرفر. الحتة دي بنقوم نبحث اللايف سيرفر. هنا ده اللايف سيرفر تحت. أيوة. برضو طبعا مسطب عندي جاهز، لكن انت هتسطبه من هنا عادي معاك بيتسطب. وده اللي هتنفذ فيه الأكواد بعد ما تكتب الكود وتحفظه. بتقوم تمشي لللايف سيرفر، بيوديك لكروم عشان يوريك انت عملت شنو في الدوكيمنت بتاعتك. طيب دي الصورة الطبيعية للدوكيمنت بتاعت ال HTML. في حتة الهيدر اللي بكتب فيها التايتل، وحتة البودي اللي بكتب فيها الأكواد اللي بتظهر في صفحة الويب. طيب نشوف العنوان. نجي نغير العنوان، وبعد ذاك نمشي لللايف سيرفر عشان نشوف التغييرات اللي بتطرأ للعنوان. طيب my first website. هنا غيرنا التايتل ب my first، لكن أيوة من هنا بنعمل رايت كليك لايف سيرفر، يقوم ياخدنا طول للمتصفح لكروم. شايفين فوق هنا my first website. تمام. طيب لحد هسه نحن خلاص نزلنا ال VS Code، وعملنا الفولدر، ونشأنا الفايل، وأصبح عندنا بيئة جاهزة لأننا ننفذ الأكواد بتاعتنا فيها. في المحاضرة الجاية إن شاء الله حنقوم نتعلم كيفية تحرير النصوص. شكرا لمتابعتكم، ونلقاكم في الفيديو الجاي. ما تنسوا تدعمونا بلايك وكومنت، واشتركوا في القناة عشان تصلكم الفيديوهات الجاية.